عندك غزال. شكون اللي ثقيل؟ واش كيلو ديال الحديد ولا كيلو ديال القطن؟ بحال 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 القطن بحال الحديد. وباش عرفتيهم بحال بحال؟ هزيتهم بجوج. تبارك الله عليك ناضي، تبارك الله. نتحداك تكمل الفيديو. كبارو بحال الهنود. يا ريت شحال الحبس. قالوا الحقيقة، تشوفوا هاد الحقيقة هادي. سي حولي كياكل التبن صالحة زعما. انا اول مرة كندوق الماكلة ديال الحوالي. قسما عطيني السقوط. لا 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 80 درهم. بعد راه قالوا الحقيقة، راه ما كذبوش. ملي تكون تاكل الطبسيل كيفاش تيشوفك. يقول لي الطبيب الا كان الطبسيل تيشوفك بحال هكا راه قبيت كاين. شنو قال لك؟ فقر الدم. فقر الدم. امك قلت لي ضربوك بالعين. كيفاش غدير تقنعها؟ قول لي شنو عندك انت بصراحة؟ شنو 4 نساء عندي، كل ليلة النوبة ديالها، كل ليلة عند مراية اخرى. القدرة الجنسية ديالك باقا كاينه؟ مزيانه الحمد لله، باقي شي وحده باقا صغيرة نديها. راه عندك déjà 4. انا دابا ما عندي 68، باقي عندي 68، باقي كنحب النساء، باقي كان الحمد لله باقي بخير وعلى خير، لا حياة في الدين. يلا زيد معايا. هو يدي كلشي. عندي خطيبتي جوج العيال، وحده من تركيا وحده من هنايا. خطبتيهم؟ شحال عطيتيهم في الصداق؟ عطيتها وحده، عطيتها 6 مليون ديال الصداق وديال 8 ديال الذهب. 6 مسوكه. خويا كنت متزوجش بيا. ها؟ متزوجتي بيا انا عندك غزال. ويلي ويلي ويلي. كلنا من طنجة. والدور باش بالحاج. انا كنجي دايما. بحمدك. ينجيك ويخليك. ديتي تغني وداخل. ويلي ويلي. قد يكون وين وصلتوا معنا حتى لهنايا، ما تخليوش واحد، ما تنساوش تخليو واحد subscribe، واحد like، وخليو لنا في التعاليق شي كلمة زوينة بحالكم. القط الذي في بيتك شيطان وأنت لا تدري، وهذا ثابت. الناس بلادي ما جابهمش الماكلة، جايبهم النشاط. ما جابهمش الماكلة، جايبهم النشاط. كتحشي لهم الهضرة يا ولدي بالفلفل. وحق. عرفت ربي اثاي عايزه تزيد تسمي الدم مزيان. وراه ما فاكش بعدا راه تيدخل. تاكل في شي بلاصة ياك تقرب وياك تحل هاد القرعة، عرفتي تحلها ويلي 200 درهم. وما تنساوش لو وصلتوا لهنايا اللي كمل معنا الفيديو خلي لينا واحد like وكتب لينا بلا كمل الفيديو. تنشكركم الاخوان حتى الفيديو الجاي.